يا الغالي يا الغالي قاعد تكفر. الله يلعن ام الديف اللي معنا والله اني حمار. اشوفك قاعد تخش حالك. طيب هو مضطر انه يجي يهزني مو انا اللي حقه. انا عارف. ما علينا علينا سيطرنا على الموضوع. راح يجيب لي على تنكات. يا الغالي. عليها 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 نجي عليها نجي انا اهتم بالله.